السلام عليك أيتها الصديقة المرضية. السلام عليك يا شبيهة أم موسى وابنة حضاري عيسى. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك أيتها المنعوتة في الإنجيل المحبوبة من روح الله الأمين. ومن رغب في وصلتها محمد سيد المرسلين والمستودعة أسرار رب العالمين. السلام عليك وعلى آبائك الحواريين. السلام عليك وعلى بعلك وولدك. السلام عليك وعلى روحك وبدنك الطاهر. أشهد أنك أحسنت الكفالة وأديت الأمانة واجتهدت في مرضات الله وصبرت في ذات الله وحفظت سر الله حملت ولي الله وبالغت في حفظ حجة الله ورغبت في وصلة أبناء رسول الله عارفة بحقهم مؤمنة بصدقهم معترفة بمنزلتهم مستبصرة بأمرهم مشفقة عليهم مؤثرة هواهم. وأشهد أنك مضيت على بصيرة من أمرك مقتدية بالصالحين راضية مرضية تقية نقية